الله لا يحطنا مكانك ولا يرفع الرحمة من قلوبنا. اللي ما يرحم مريض على فراش الموت هذا ربي مبتليه. الله يعينك على نفسك، والله الله يعينك على نفسك ويصبر أهلك على قساوة قلبك. خليني أقابل ربي وأنا مرتاح. أنا حتى النسم ما أقدر أنسمه، تعبان قلبي يعورني. توا قلبك يعورك؟ أنا عوار قلبي عرفته وأنا عمري 6 سنين. أنت جرحتني بكل شيء مو بس قلبي. شوف كم 6 سنين بعمري وعمرك، شلون أنا عشته وشلون أنت عشته. سمعيني، بطلتي حلجك وطلع لسانك وقلتي حق امك راح اسمعك شيء عمرك ما سمعتي. والله لا اقول لابوي كل شيء. سمعيني، اذا قلتي حق ابوك امك ايش راح تسوي؟ راح تكب بالشارع وين بتلفون؟ لا لا فو ولا قال هالله. سمعتيني ولا لا؟ لسانك ما يطلع. والله بقول لابوي كل شيء. ايه ما ينفع معاك الا هذا. سمعيني، من طلع لسانك حطيت النار هذه على لسانك. سمعتي؟ كانت النار تخوفني، تغلبت على كل خوفي إلا المطر. كل ما طق أتذكر آخر يوم كنت فيه ياهل. تمنيت انشلت إيدي ولا دزيتك. أنا أعرف بعض مرضاك، كنت أسألهم عنك وايد، كانوا يقولون لي قلبك كبير. عديني واحد من مرضاك ولا انت مصدقتني اني انا مريض؟ مريض بشنو؟ حتى مرضك يفشل، تبيني ادخل عليك بناتك الحين واقول لهم انت مريض بشنو اذا كنت تعده مرض؟ انا احساسي كنت كاتبه من سنين. شو أسوي بعد؟ يعل الكتمان ما يفارق قلبك، ما يفارق قلبك. بلاك ما جربت، ما جربت شنو يعني ياهل يكتم بقلبه سنين. شققت كل صوري وأنا صغيرة، كرهت كل ذكرياتي. انت علمتني متى اتكلم، علمتني متى اسكت، علمتني ان البكي لا وقت ولا مكان داخل غرفه مسكره.
علمتني شنو ألبس. أنا ريلي يوم حط إيده على كتفي أول مرة طقيته من غير ما أحس. يا ويلك من عذاب ربي. ارحميني يا ويلك من عذاب ربي. يا ويلك من عذاب ربي. يا ويلك من عذاب ربي. ارحميني. ايش فيك عليه الظلمة؟ ايش فيك عليه؟ تطلبون وبقتنعين ان احنا ناس طيبة وضامنين ان احنا بنغفر لكم، واذا ما غفرنا لكم يصير العيب فينا احنا. ماني غفرت لك، ماني غفرت لك. رد لي براءتي اللي راحت وبعدين اغفر لك. حسبي الله ونعم الوكيل. ليش ما دخلت علي؟ ليش ما دخلت سبيكه؟ عندكم بنات صغار ببيتكم سبيكه واخرتوهم عنا. تاكدي واخرتوهم عنا. ابوك ما يفرق معاه اذا كان ياهل ولا قريب. اسرعوا.